لا انا عايز اشوف حبيبه، خدني معاك اشوف حبيبه. ها انا عايز اشوف حبيبه. حبيبه حلوه صح؟ حبيبه حلوه صح؟ حلوه حبيبه كويسه. حبيبه فين؟ حبيبه فين؟ حبيبه كويسه كويسه، حبيبه كويسه، وانت هتبقي كويسه، انت هتبقي كويسه عشان هي شايفاكي وحساكي. فاكره نجلة لما امنا ماتت؟ انا فاكر تشاش، ما كنتش فاهم حاجه، حطيتوها على الترابيزه الهاديه كانت بتشر ميه وسدات كتير قوي، وانت زقتيني بعيد عشان ما اشوفش حاجه، خدتيني من ايدي على المطبخ، كنت حاسك بتعيطي بس ما كنتش فاهم ليه. فتحت النملية وطلعت علبة حلاوة حنان وقعدت تأكليني في بوقي، وعينيكي كانت بتنزل دموعها. ومن يومها وانتي على نفس الحكاية كأنه طبع. في عز تعبي ووجعي بتحللي أيامي. حبيبة كويسة، حبيبة أحسن مني ومنك. حبيبة أحسن، حبيبة حلوة. بس ناصر لازم يبطل اللي هو بياخده، عشان البنت لما تكبر تتعرش مننا وتفضل عايشة في حضني، تفضل معايا في حضني. العريس هيجي لنا، ما هو انا خالها. ويكون زميلها في الكلية. ونتشرط عليه بقى ونتأمر عليه كمان. واجيب لها جهازها كله جديد. عشان يليق بعيون حبيبي. مش عايزاها تعيش بعيد عني انا. أنا عايزاها في حضني، عايزاها تعيش جنبي، تعيش جنبي في حضني. هي الدنيا كده يا نجلة، الناس اللي بنحبهم بيسيبونا ويمشوا. الظاهر الدنيا بتعاند معانا عشان بنحب بعض. قرصة ودن عشان نتعلم يبقى قلبنا جاحد.